الله يصيب الظروف ويقطع الحاجة اللي تخلي لكارم تقصر خطاها. كم نار شيخ على المشرف وهاجه، تناوبت المصايب لين طفاها. الله يصيب الظروف ويقطع الحاجة اللي تخلي لكارم تقصر خطاها. كم نار شيخ على المشرف وهاجه، تناوبت المصايب لين طفاها. وكم من كريم يده بالجود ثجاجه، في نايبات الدهر تفرق عطاياها. لكن تغشاه بحر الفقر بأمواجه، وخاب الظنون بعز الناس وادناها. وكم من شجاع حياته صبر وامواجه، ينطح كبار المصايب ويتحداها. من جور ما كابدوا من كثر ما واجه، انهار حيله ونفسه لحقت اقصاها. وكم شايب عبرته بالصدر دلاجه، على عيال تحسف يوم رباها. نسيته يوم اصبحت ما هي بتحتاجه، من عقب ما كان مزبنها وماواها. وكم من مريض خذلها الطب وعلاجه، في علة قايده ما حصل دواها. من عقب ما كانت الأقدام سجاجه، تطويل أراضي من أقصاها إلى أدناها. أضحى طريح المرض والهم وأفواجه، يرقب حتوف المنية ويتحراها. من زان مدخله لزان مخرجه، بيقول ما قلت فيها عند مبداها. الله يصيب الظروف ويقطع الحاجة اللي تخلي لكارم تقصر خطاها. الله يصيب الظروف ويقطع الحاجة اللي تخلي لكارم تقصر خطاها.